السلام عليكم ورحمة الله. اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا رب. اليوم ان شاء الله فيديو جديد مع النقابات الطبية بدون اسم. فهنا بالنسبة للون الاول عندنا خرشوفي مغلوق، فيه النقاب وفيه طرحه اللي كتجي كبيرة بزاف، تقريبا اكثر من متر ونص على متر ونص. الثوب ديالو رائع، كتنفسي وانتي مرتاحة فيه، يعني ما كيخنقش، وهو اللي كيقولوا ليه النقاب الطبي. بالنسبة للاخوات اللي كيكونوا عندهم هكا حساسية ولا يعني ما كيتنفسوش مزيان، ف هذا يعني نقاب اللي كيكون مريح والثوب ديالو رطب، يعني حتى في الصيف كتحسي بحال ما دايراش شي حاجة على وجهك. نبداو على بركة الله. كاين هذا اللون الاول الخرشوفي مغلوق. المهم بالنسبة للنقاب ديالو فهو كيجي يعني كبير. نتوما راه كبير. راه كبير، يعني هاز الثوب. فيه هاد الاكسسوار هادي وفيه لاستيكات هنا من الجناب. بالنسبة للطرحه فهي راه كبيرة بزاف، كبيرة. ما عرفتش واش كتبان لكم، راه كبيرة بزاف، يعني ممكن تستعمليها على شكل شال، كتثنيها على جوج وكتلويها على راسك، وممكن انها تستعمل بحال الفولار، كنطويوها هكا مثلثة صافي وكنديروها على شكل فولار. يعني اللي بغات دير كنقاب ماليزي ممكن انها ديرو على شكل نقاب ماليزي، وممكن دير الفولار عاد باش دير من فوق النقاب. بالنسبة للالوان اللي متوفرة انا غنوري لكم ان شاء الله الالوان. بالنسبة للون الثاني فهو هذا ال blanc cassé، حتى هو فيه النقاب والطرحه ديالو والثوب تبارك الله ما شاء الله رطب بزاف وزوين. فكاين اخواتي الباج، كاين ال gris، كاين ال bleu marine، كاين خرشوفي فاتح، كاين grenat مغلوق، كاين هاد المرتديلا، كاين الشيبي، كاين grenat باربا، كاين الزيتي، وكاين grenat مفتوحة. هنا اخواتي الشكل كيفاش كيجي في اللبسه، يعني هنا لبساتو الاخت مع يعني الفولار لتحت وعاد باش النقاب درتو من الفوق، وممكن كذلك يجي النقاب من التحت وعاد باش ممكن نديرو الطرحة من الفوق، يعني كيتلبس على جوج ديال الاشكال. هنا اخواتي النقاب بدون اسم الاسود هو فيه بزاف ديال الاشكال. كاين هذا الشكل هذا اللي فيه المظلة وفيه الاكسسوار من الجنب، المهم كيجي على هذا الشكل. الثوب ديالو حتى هو رطب وزوين. ها هي الاكسسواره. كاين هذا الشكل، كاين الشكل اللي فيه المظلة وفيه الدعامه، كتكون واقفة شوية. هاد الدعامه كتكون واقفة بالاكسسوار ديالو. كاين اخواتي حتى اللي بال scratch، يعني ماشي كتعقديه يعني غير بال scratch، بالدعامه حتى هو فيه هاد الدعامه قاصحة شوية وفيه الاكسسوار. فلترتقي ولتغلبي كسلا تشيب به الأمم. منك العطايا جمة وبك العزائم لا تنم، كم قد سقيت نبض. كاين نقاب سعودي فيه هاد العلامة هذه، نمت البساتين التي فيه هاد الاكسسوار. لغرسها، والحافظات تتوج ختم الكتاب المنتظر، ختم الكتاب المنتظر. علمتنا أن نغتنم فالوقت لا حتى هو الثوب ديالو زوين والثمن ديالو يعني مناسب بزاف. كي نعتبر هيا. بالنسبة اخواتي للنقابات الطبيه، يعني معاياش ممكن نلبسوها؟ فممكن نلبسوها مع الطرحة السعودية ال simple اللي كتجي فيها تقريبا 2 متر في الطول ولا تقريبا 2.5 متر، يعني كتجي كبيره. وممكن نلبسوها مع الطرحة السعودية بالفريفرات، هي هذه الطرحة السعودية العاديه، يعني راه كتجي طويلة بزاف. وكاينه ديال الفرافر، هي كتجي على هذا الشكل، فيها الفريفرات، ها هي العلامة ديالها بدون اسم. تاج على فوق الجبين كشمعة وسط الظلام، يحمل له فتيات خير كن نورا منتظر يعمل. هنا اخواتي وصلنا لنهاية الفيديو، فنخليكم مع شكل النقاب السعودي مع الطرحة السعودية، سواء كانت simple او اللي بالفرافر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. به سنبلغ حلمنا، حلم الكرام الأعظم، قرآن ربي زادنا، هيا لنبدأ بالعمل، سنصر لا لا لن نمل، لنعيد ترميم الأمل، أخلاقنا منهاجنا، فالروح تسمو بالقيم، سامح بلا أدنى ندم، أحسن وساعد وابتسم، ترقى بهدي نبينا، ترقى بهدي نبينا. إنا هنا كي نرتقي، بالآي دوما نستقي، يا نفس هيا أشرقي، لتعود عزة جيلنا، لتعود عزة جيلنا. تاج على فوق الجبين كشمعة وسط الظلام، يحمل له فتيات خير كن نورا منتظر، يعمل لكي يخرج جيل إرادة يبني الحطام، يدعى بتاج كرامة، يسعى ليلبسنا الدرر، يسعى ليلبسنا الدرر. تاج الكرامة ثابري، إنجازك يعلو القمم.